بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين में फ़र्क है ना तो है شياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين खोल के पढ़िए ना شياطين كفروا ويعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل وهاروت وماروت وما يعلمني من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة يقولا छोटी मदद थोड़ा सा खींचेंगे يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما وما कहाँ देख के बोलिए क्या क्या बोलते हैं منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبات من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب عليم عذاب أليم عين पहले عين फिर हमजा عذاب أليم ويوم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص
والله يختص برحمته من يشاء برحمته من يشاء برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. بس اللهم